I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Bonjour, نقولها لكم هكا vive voix، ان شاء الله تكونوا ملاح. شوفوا، روحوا عندي لدار العذراء، نروحوا نقصروا نحكوا شوية انا وياكم. رانا بواحد la pression، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الموديل بزاف ناس يعجبهم وكاين يلحقهم ولبسوه وقاسوه وبعثوا لنا تصاور، كانوا hyper satisfaits من الخدمة و la finition وال tissu كل حاجة. تقدروا تشوفوا les retours تاعهم في دار العذراء. راني فرحانة والله راني فرحانة. deuxième modèle نحطه لكم غدوه ولا غير غدوه تاع هاد la saison تاع الخدمة، très pratique، confortable، مخدوم le haut تاعو بواحد lin، هذاك le lin الشباب هذاك اللي يجي هكا وحدو وحدو، ماشي داك اليابس تقعدي غير تحكي. يهبل. درنا فيه 3 couleurs، درنا فيه le bleu، saumon، ودرنا فيه le noir، بزاف شباب صحة. وشوفوا دينا بعين الاعتبار الناس اللي راهي تحوس على les tailles 46 للفوق، الناس اللي يحبوا حجابات يكونوا larges، عفايس تاع الشتا، كلشي راهو جاي. ما تقلقوش لا تقلقوش، راهو جاي الخير وجاي بزاف حاجات شابين ان شاء الله. عبايات حطاو الهمه و la classe يا مدام، راهم جايين، لا تقلقوش برك. روحوا لدار العذراء نقصروا شوية، روحوا نحكوا في البيت.